السلام عليكم. معكم لؤي بربروس. جيت نحل معكم واحد لو جروب نتاع لي زيكزيرسيس في لا بيوشيمي اللي كتهم الطلبة نتاع لا بيولوجي خاصة نتاع سيمستر اس 4. ونبداو على بركة الله باش ما نطولش عليكم. دونك بروميير اكزيرسيس كاين في لا بيو انرجيتيك اللي كيقول لنا ان لا رياكسيون دو فورماسيون دو glycéraldéhyde 3 phosphate de la dihydroxyacétone phosphate اللي هاد لا رياكسيون معروفة في لا ميتابوليزم هي كتجي من فريكتوز اللي فيه جوج نتاع لي فوسفات اللي لاصق في لو بروميير كاربون و لو ديرنيير كاربون 1 6 دي فوسفات. لو فريكتوز فيه 6 ديال لي كاربون، دونك لو فوسفات هادوك لي جوج بروميير لاصق في الكربون الاول و لو دوزيام فوسفات لاصق في لو ديرنيير كربون اللي هو 6. كيجي واحد لونزيم سميتو لالدوز، ها هي سيت رياكسيون هي كاتاليزي بار l'aldolase et il est caractérisé par une variation d'énergie libre standard. Donc, delta G0 prime هي variation l'enthalpie libre standard. فاش كنقولوا ستاندار يعني كنهضروا على لا تمبيراتور امبيونت اللي هي 25 دوغري سيلسيوس ولا 298 كيفا، و pH chez les physiciens ولا chez les chimistes 0 mais chez les biologistes 7. و les conditions en atmosphère نتاع ان اتموسفير chez tous les deux. المهم ما نطولش عليكم. Le première question كيقول لنا calculer la constante d'équilibre de cette réaction. La constante d'équilibre اللي هي هذه la constante d'équilibre. منين غنجبدوها؟ دونك عندنا واحد ليكواسيون اللي غنجبدوها دابا هي هذه دلتا جي زيرو بريم اللي خاصكم صراحة تحفظوها واللي قريناها في الترموديناميك كاع. دلتا جي زيرو بريم يعني لا فارياسيون دينيرجي ليبر ستوندار حيت كاين لا فارياسيون دينيرجي ليبر عادي و كاين ستوندار إتيغال موان ار تي فوا إلين كا à l'équilibre. Voilà. Donc نحولو ار تي للطرف الآخر كا à l'équilibre إلين plutôt est égal delta G0 prime divisé par moins RT. واضح l'équation سهلة بزاف ما تحتاجش تفكير بزاف. دونك حنايا غنعوضوها الين تاع كا à l'équilibre نعوضو بالمعطيات. دونك عندنا دلتا جي زيرو بريم وعندنا ار تي شحال كتساوي ها هي وعندنا لا تمبيراتور. دلتا جي زيرو بريم اللي هي plus 23,305 كيلو جول. دونك شوفوا هنايا لاحظتوا معايا كاين هنا بكيلو جول وهنايا بالجول شفتوا. دونك باش نختزلو جول مع الكيلو جول خاصنا نحولو هادي الجول ديريكتومون بلا ما نضربو في 10 لا بويسونس 3. غنجحزو الفصيلة غير 3 المرات اللي غتولي لينا 23,350. دونك 23,305 l'unité ديالها جول في المول موان ها هنا divisé par
RT. R ما تنسوش عندنا هنا لاسين موان وهنا عندنا لاسين بلس. غتولي لينا موان 8,30 جول في المول موان 1 كي 20 موان 1 فوا ديك 298 كي 20. فوالا كي 20 مع كي 20 جول مع الجول، ديك غتمشي هادي المول مع المول عاوتاني. دونك كتبقى لينا هاد ليكواسيون. دونك كي غنديرو نخرجو ديك لا كونستون ديكيليبر ونحيدو منها ديك الين، هنايا كاين واحد القاعدة ديال المات كتقول ان الين نتاع اكس ايتيغال 2,3 لوغ نتاع ديك اكس. دونك هنا عندنا حنا في هاد الحالة اكس هي كاع اليكيليبر. نديرو نعوضو هادي بهادي. فوالا غنديرو ليها 2,3. انا كنمشي معاكم ستاد بار ستاد باش تفهمو. 2,3 لوغ كا اليكيليبر، نديروها بين قوسين باش تفهموها احسن، ايتيكال هاد تخربيقولوجي ديفيزي على ناقص 8,32 في 298. فوالا نجيو كالكولاتريس نحسبو داكشي. فوالا 23,305 ديفيزي بار 8,32 8,32 فوا 292. ولا ريزولتا هي 9,39. بليتو راه نسيت واحد الحاجة هنا، لاسين موان هاهي كتعطي لينا ناقص 9,39. دونك 2,3 لوغ كا اليكيليبر تيغال موان 9,39. هاهي ولا نديرو حنا كاع 4. فوالا نحولو دوك 2,3 باش نقسمو عليها ناقص 9,4. انا كنمشي معكم ايتاب باغ ايتاب باش تفهمو منين جات داكشي كامل. ونحسبوها عادي ناقص 9,4 مقسوم على 2,3. انا بغيت نهضر معكم بالدارجة باش كاع يفهمو، لان كاين اللي المهم عطاتي لينا لوغ نتاع كاع ليكيليبر كتساوي ناقص 4,08. فوالا بليتو سمعو ليا ما كتبانش ليكم زين هنا حسيتها. دونك باش نحيدو هاد اللوغ اصلا علاش حولناها من الين لوغ ديريكتومون، لان الالين ما غتحيدش لينا من غير الا عوضناها باللوغ. اللوغ تقدر تحيد لينا من بعد الا عوضناها بشي حاجه اخرى بشي قاعده اخرى. مي القاعده نتاع التحويل نتاع الالين الوحيده اللي كنعرفوها حاليا هي نحولوها اللوغ، واللوغ يقدر يتحول من بعد باش تبقى لينا غير كاليكيليبر. فوالا باش نحيدو ديك اللوغ خاصنا نديرو هنايا نضربو في 10 على بويسونس موان هادشي. دونك غنديرو كا à l'équilibre est égal 10 à la puissance moins داكشي اللي عندنا هنا حنا موان 4,08، واللي غتولي بلوس لا سي موان مع لا سي موان غتولي بلوس. فوالا اللي هي
10 à la puissance moins, là, plutôt 10 à la puissance 4 فاصلة 0.8 اللي غتعطي لينا ناقص 4. أنا درت غلط دونك ماشي موا، دونك غتبقى لا سين موا عادي. ناقص 4 فوالا غتعطي لينا هادي اللي هي جو كخوا نحجزوها 1 2 3 4 5، يعني نضربها في 10 أس ناقص 5 هي ك اليكيليبر كتساوي 8.3 في 10 أس ناقص 5. Et voilà, la première question جاوبنا عليه. D'ailleurs باش هذه جوست إيكواسيون الأغلبية الأساتذة كيخدمو بهذه. كاين واحد لا ميثود هنايا فاش قلت لكم أن الطريقة الوحيدة اللي كنعرفوها باش نحولو الإلين اللوغ هي الطريقة الوحيدة. صراحة كاينة طريقة أخرى اللي كنعرفوها كاملين، المعادلة التفاضلية اللي هي ندير لكم هنا باش تفهموها ننطلقو منا. دونك شوفو هنا ننطلقو حنا منا ننطلقو منا حنايا هادي إلين كاليكيليبر. باش نحيدو هاد إلين تبقى لينا كاليكيليبر ديريكتومون. غنمشيو نديرو ليه بحال هكا. دونك إلين تاع كاليكيليبر est égal θ G0 prime divisé moins RT. عوض ما نديرو هاد ليستاد كاملين غنمشيو نعوضوها اكسبونونسيال موا هادي موا عاد ندخلو دلتا جي زيرو بريم ديفيزي على موا RT. هادي صراحة طريقة زوينة وسهلة ما فيهاش بزاف ديال التخربيقولوجي. دونك غنعاودو ونشوفو نديرو موا داكشي اللي عندنا دونك 23,305 ديفيزي. هنا كاين واحد لاس سنا هنا ناقص 8.32 في 298 نسدو قوس. دونك هاد لاسين متبقاش غتوليها هي 8.2 هاد 7 غتماجوري لينا جوج غتولي 8.3. فوالا بحال ميم ريزولتا. هاد الطريقة زوينة وخدامة. Deuxième question كيقول لينا donner le sens de la réaction. Le sens de la réaction. Le sens de la réaction شوفوا هنا مزيان. إلا مشيتو لهاد ليكزيرسيس وشفتو مزيان في لي دوني غتلقاو أنه هنايا دلتا جي زيرو بلوس دلتا جي زيرو بريم عندها واحد لاسين بلوس سكي في أنها بوزيتيف، c'est-à-dire أنها في لو سونس بوزيتيف. يعني دلتا جي زيرو بريم هنا دوزيام كيستيون دلتا جي زيرو بريم
est positif, la réaction dans le sens la réaction est ceci dans le sens de فاش كنهضروا على لو سونس دو راه كنهضروا من à droite vers à gauche à droite vers à gauche علاش à droite vers à gauche حيت هي فاش كتكون عندنا لا رياكسيون d'état G0 primo la l'enthalpie libre standard positif c'est-à-dire endordonique يعني راه باش تمشي لينا هاد لا رياكسيون خاص ليها l'énergie فوالا خاصها l'énergie باش تمشي في داك لو سونس قالوا لينا في لو troisième question calculer la nouvelle constante K' physiologique et la comparer avec la constante d'équilibre. Voilà. Rien. Mais هذه اللي حسبناها ديجا لقيناها تماك وهذه نحسبوها عاوتاني في الشيمي داكشي اللي قرينا كنا كنعرفو ان K est égal في هذه الحالة est égal les réactifs plutôt les produits sur les réactifs في هذه الحالة les produits هو glycéraldéhyde 3 phosphate et déhydroxyacétone 1 phosphate divisé par fructose 1,6 diphosphate. Donc les concentrations donc les produits هو glycéraldéhyde 3 phosphate bien sûr dans les conditions physiologiques. Voilà la concentration d'hydroxyacétone 1 phosphate dans les conditions physiologiques divisé par les réactifs اللي هو الوحيد اللي عندنا في هذه الحالة لو fructose 1,6 بي ولا ديفوسفات بحال dans les conditions physiologiques. ونعوضو هنايا لي كونسونطراسيون راه ديجا تعطات لينا هما لي كونسونطراسيون تعطاو لينا بميكرومول هما صافي نعوضو 18.5 18.5 فوا 138 divisé par 31 est égal. Je fais comme ça. Divisé. C'est la première fois que je fais l'exercice أول مرة نلقاه عطاه لي شي صاحبي قال لي إلا بغيتي تستفد منو divisé par 31 فوالا عطات لي 82.35 bien sûr بالميكرو 82.3 في 10 أس ناقص 6 هنايا مول حيت عاد ضربنا في 10 أس ناقص 6 إلا بغيناهم بالميكرو نديرو هكا 82.3 ميكرومول
هي بحال وإلا جيتو نديرو ليها لا كومباريزون كيف ما جا في الكيستيون قالوا لينا نديرو ليها لا كومباريزون. هنايا شوفوا في 10 أس ناقص 5 إلا درتها الفاصلة رجعتها هنايا غتولي في 10 أس ناقص 6 واللي هي حتى هي بميكرومول. اسكو سي كلير؟ فوالا. Quatrième question كيقول لنا calculer la variation d'enthalpie libre dans les conditions physiologiques. Voilà. Calculer la variation d'enthalpie libre dans les conditions physiologiques. يعني نحسبو هاد ديتا جي زيرو. مش هيك تسوي دلتا جي زيرو ماشي دلتا جي زيرو بريم. La différence entre les deux هذه سميتها la variation d'enthalpie libre ولا la variation d'énergie libre وهذه la variation d'énergie libre standard. هذه dans les conditions standard وهذه dans les conditions n'importe quoi. Voilà. Donc هذه منين غنجيبوها؟ دونك عندنا واحد لا فورمول كتساوي دلتا جي زيرو إتيغال دلتا جي زيرو بريم اللي هي هادي فوالا بلوس ار تي فوا الين نتاع لا كونستانت physiologique. حيت علاش physiologique؟ هو قال لنا dans des conditions physiologiques. dans des conditions physiologiques حنايا ما عندناش مشكل dans des conditions physiologiques ولا ماشي physiologique حيت لا كونستانت خرجت بحال الا بغيتو تخدمو بحال ميم ريزولتا. فوالا مي لانتيغي هنايا غندخلو ديك يمكن ديك نعوضو ديك فيزيولوجيك نعوضو هادي بلا غولاسيون تاعها. المهم نوصلو تماك ونشوف. فوالا نعوضو هادي اللي هي شوف هنايا دلتا جي زيرو يتيال دلتا جي زيرو بريم بلوس ار تي et les concentrations dans les produits J3 phosphate physiologique fois d'hydroxyacétone phosphate dans des conditions physiologiques divisé par fructose fructose 1,6 diphosphate ou le biphosphate dans des conditions physiologiques. Voilà. إلا بغيتو تعوضو هادي بالقيمة ديالها تعوضوها وإلا ما بغيتوش راه ديجا حسبناها حنايا. علاش غنديرو المشكل لراسنا؟ دونك غنحسبو حنايا ديريكتومون دلتا جي زيرو كتساوي زائد 23.305. هادو المعطيات غير كندخل المعطيات اللي عندي بلا ما ندير لي زونيتي حيت فيهم بزاف. ولا عرفتي هنايا ما نديروش الفصيلة غتبقى هكا حيت باش نحولو حيت قبيلة عطات لينا بالكيلو جول حنايا نحولوها للجول باش تخترج لينا جول مع جول نتاع ار لا كونستانت دي غاز بارفي جو كرو. فوالا شنو عندنا كم زائد
زائد RT هي 8.32 في 298 في ln نتاع ديك لا كونستانت اللي خرجت لينا. فوالا ln نتاع 8 ولا 83 في 10 أس ناقص 6. علاش هنا يضرب في 10 أس ناقص 6؟ لأن هادو لي برودوي كانوا عندنا بميكرومول، خاصنا نحولوهم المول باش تختزل لينا المول مع المول تاع لا كونستانت دي غاز بارفي. هي هنا بميكرومول وهنا بالمول باش تختزل. فوالا اش غيبقى لينا؟ دونك الى جينا نحسبو تبقى لينا زائد 23 350. غنحسبو هاد الشي لداخل، غنحسبو غندير 8.32 في 298 فوا ln ها هي نتاع هادشي 83 في 10 أس ناقص 6. فوالا ونشوف لا ريزولتا هي ناقص 23,000 297. فوالا دونك دلتا جي زيرو جو كخوا راه بحال 23,300. دونك لا ديفيرونس غير في هادي غتعطي لينا إلا درنا حولناها الفاصلة غتعطي لينا 0 شي حاجة. دونك راه بريسك est égal à 0. Presque est égal à 0. Voilà. احنا حسبناها. Dernière question. Cette réaction est-il facilement réversible dans la cellule? يعني واش تقدر هاد لا رياكسيون توقع عليها d'une façon réversible dans la cellule، يعني تمشي dans le sens réversible المعاكس ليها؟ نقدروا نقولوا وي. علاش؟ حيت dans des conditions physiologiques delta G0 prime est égal ou bien proche à 0, c'est-à-dire lorsqu'il est proche à 0, il est proche à l'équilibre. Donc, lorsqu'il est proche à l'équilibre, il est facilement réversible. Donc, cinquième, oui. علاش؟ قلنا dans les conditions physiologiques, delta J0 prime, plutôt delta G0 est égal à 0 ou bien proche à 0. Donc proche à l'équilibre, ce qui est fait facilement ou bien réversible. Facilement réversible. Voilà. Et نتلاقاو في شي اكزرسيس اخر مع حل جديد. بارطاجيو مع الطلبة باش تستافدوا كاملين.
ميرسي معكم لؤي بربروس. تهلاو.